بي. التعليق 55 بعد 200. شيطان البحر، إنه شيطان ابن شيطان خرج من البحر فتمثل بصورة بشار الشعيري اللعين، أو أن بشار نفسه شيطان، فالشيطان تمثل وتجسد من أول الأمر بهيئة إنسان، وادعى أن اسمه بشار. إنه كذاب، مهمته غواية أصحاب الامام الصادق عليه السلام وشيعته، وقد أرعب الامام عليه السلام وأفزعه وأقلقه، وكان يخاف أن لا يستقر. الامام كان يخاف أن لا يستقر في قبره بسبب افتراء وكذب وافك شيطان البحر لعنه الله. الرواية 13 بعد 100 في معجم الخوئي جزء رابع 1728. بشار الشعير رجال الكشي اختيار معرفة الرجال. أيضا في تسلسل 746 سعد عن إسحاق بن عمار قال أبو عبد الله عليه السلام لبشار الشعيري: اخرج عني لعنك الله، لا والله لا يضلني وإياك سقف بيت أبدا. فلما خرج بشار قال الإمام سلام الله على الإمام الصادق: ويله، ألا قال بما قالت اليهود. روايته وقوله أسوأ وأفحش وأفسد من مقالة اليهود. ويله، ألا قال بما قالت اليهود، ألا قال بما قالت النصارى، ألا قال بما قالت المجوس، أو بما قالت الصابئة. والله ما صغر الله تصغير هذا الفاجر أحد، إنه شيطان ابن شيطان خرج من البحر ليغوي أصحابي وشيعتي، فاحذروه وليبلغ الشاهد الغائب. فاحذروه وليبلغ الشاهد الغائب. هذه العبارة وهذا المعنى مر علينا أكثر من مرة من قبل الأئمة سلام الله عليهم للتحذير من بعض المغالين، من بعض المرتدين، من بعض المنحرفين. قال الإمام سلام الله عليه: فاحذروه وليبلغ الشاهد الغائب إني عبد. الإمام سلام الله عليه يقول: إني عبد ابن عبد، قن ابن أمة، ضمني الأصلاب والأرحام، وإني لميت، وإني لمبعوث ثم موقوف ثم مسؤول. والله لأسألن عما قال في هذا الكذاب وادعاه عليه، ويا ويله ما له أرعبه الله، يا ويله ما له أرعبه الله، فلقد أمن على فراشه وأفزعني وأقلقني عن رقادي. أوتدرون إني لما أقول ذلك؟ أوتدرون إني لما أقول ذلك؟ أقول ذلك لكي أستقر في قبري، أقول ذلك لكي أستقر في قبري.